وصلنا على deal، items كتير حلوين، كتير جداد وكتير كتير مرتبين. هلا رح نعمل unboxing لبعض ال items، وفي كتير ناس كانت عم تسأل عنهم، رح نشوف سوا شو هن. خليكم متابعين معنا. خلينا نشوف شو ممكن يكون هيدا ال item. رح نفتح سوا. Wow، كتير wow، مثل ما ديل عودتكم دايما، نقشات ولا احلى من هيك ولا اروع من هيك، كتير مرتبين، كتير نقش، كتير زبونات كانوا عم يسألوا عنا. هيدا اللي بيجي ابيض ممشح رمادي، يعني عن جد قمة الجمال. في كتير ناس كانت عم تسأل عنه وبدها تطلبه حتى pre-order. هلا رح نفتحه سوا لنشوف هيدا ال item شو رح يطلع. اوبا، خلونا نشوف سوا هيدا ال item اللي كل العالم كانت عم تسأل عنه. هيدا ال item دينجو glue هلا صار متوفر عنا. هيدا من خلاله فيكم تصلحوا اي شيء عندكم منزوع بالبيت. هلا صار فيكم تطلبوا من عند deal.com.lb. كل عليكم تنزلوا التطبيق وتلحقوا كل العروضات. شو في احلى من هيك عروضات بهيدي المواسم؟